السلام عليكم، مرحبا بكم. عواشر مبروكه وباش متمنيتو. اليوم بغيت نوجد واحد الصابلي وقلت نشاركو مع المشاهدين ديالي. عندي هنا ربعه ديال الزبدة ديال البواطه بيضة، كاس ما عامرش ديال الزيت، كاس ديال السكر glacé، وقريصه ديال الملحة، وغنخلط كل شيء. وعندنا الطحين اللي غنخلطو به هادشي، وهانتوما معنا وتابعونا. درنا كاس ديال السكر glacé وغنديرو نص كاس ديال مايزينا، كاس ديال مايزينا. وعندنا هاد البيضة حتى هي غنديروها، وكاينه الخميره غندير منها غير شوية، وغادي نخلطو هادشي كامل بحال هكا. انا دابا خلطت كل شيء، انا كنحرك. درت نص معلقه صغيرة ديال الخميره، ودرت البيضة ودرت الزيت. صافي دابا الدقيق غادي نبقى نزيد شوية بشوية. وغادي نزيدو sachet ديال ال flan ديال البنان، كيعطي واحد المذاق واعر. عندك دانون ديال البنان وال flan ديال البنان كاع كيعطيو مذاق في الحلوة زوين. صافي والدقيق ديالنا ها هو، كنزيدو شوية بشوية. خاصناش نديرو بزاف الدقيق باش ما تجيناش عاوتاني قاصحة بزاف، خاصها تجي غادي غير نجمعوها بحال هكا. كتجي مقرمله وهشيشه، ماشي تجيكم عاوتاني قاصحة. وهانتوما معنا بعد ما غنجمعوها غنتلاقاو باش ما نطولش عليكم الفيديو. هذه هي العجينة ديالنا بعد ما ساليناها، ها هي راه ما كملاتش ليا نص كيلو، شي قول كيلو لا ربع ديال الدقيق اللي هزات ليا. صافي دابا غادي نشكلوها وكانوا نتلاقاو ان شاء الله. دابا بعد ما شكلناها بهذا هو، ها هي تجيكم شوية رقيقه، ماشي عاود ترقوها بزاف بحال هكا، حيت هي كتجي شوية رطبه ومقرمله وشي زوين، وكيعطي هذاك الفلو كيعطي واحد المذاق زوين. هي راه كندير فيها بيضة وحده، اللي ما بغاش يدير حتى ديك البيضة ما يديرهاش. دابا هادي درتها كلها simple، غنكملها، واللاطه الاخرى غادي نديرها، غادي نتقب دوك البليصات ديالها. دابا نوريكم كيفاش. ها حنا بعد ما كملتها انا غنمشي ندخلها للفران طيب على عافية مهيله، تيعطي داك اللوين اللي باج، ومن بعد نوريكم كيفاش جات. حيت هادي كندير لها غير ال confiture، كنلاقيها بال confiture وندير عليها النص ديال السكر glacé. دابا نوريكم كيفاش غتجي. بعد ما ساليتها في الطياب درتها في اللاطه ودرت لها واحد داك كاغيط ديال الزبدة، فرشتو وكانوا دردرت فوق منها السكر glacé، السكر بودره. وها هي كيفاش جاتني الصابلي، جات وحده قد وحده. وهذه راه boule de neige صايبتها فايته شاركتها معكم، حتى هي غادي ندير ليها الكوك وغادي ندير ليها ال confiture وغنفندها في الكوك. دابا كناخذوا هذه، كنعمر هنايا ال confiture هاد البليصه في الوسط، ها هو ندير في الجناب باش تلصق مزيان. كناخذ وحيده من هادو، ها هما ناخذ وحده كنجيبها كنحطها نيشان فوق هادي، ها هي. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي. انا درت لها غير شوية د الخميره باش تجي مهزوزة، ما تجيش عاوتاني كاع. ما درتش ديك الصابلي اللي كتكون لاصقه ورقيقه، هذه خصها تجي بحال هكا، ما تجيش شوية رقيقه. ها نتوما معنا، وهذه هي الطريقة كيفاش غندير ليها حتى نكملها ونوريكم كيفاش جات. وها نتوما معايا. وهذا هو الشكل النهائي ديال هاد الحلوة ديالنا، ها هي سهلة وسريعة في التحضير. ها نتوما وجات هشيشه ورطبه ولذيذه بزاف. شاركوا في القناة، بارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله.